لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ دابا غنهبط من هنا وطلع لكم من هنا وداكشي، ولكن صراحة ما فياش. شوفوا، اولا دخلت ديالي. Hi guys، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ نعاود هادشي من الاول، نعاودو نعاودو. Hi guys، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ بخير؟ كما شفتوا في العنوان، غندير لكم واحد الحاجة غريبة عجيبه، مع انني درتها شحال هادي. درت افاتار، يمكن درت افاتار و صافي. So درت افاتار فوجي ورسمت الزرق وداكشي وتقوس لي ضهري. انا ديما ضهري مقوس حيت الكرسي ديالي ما فيش هذاك، علاش كنتك هذاك الشيء. علاش ملي كنشكي لكم اصلا، ندير لكم الشخصية المفضلة اللي كنا تفرجنا فيها فاش كنا صغار، اللي كنا تفرجنا فيه، اللي هو سبونج بوب. غادي ندير لكم سبونج بوب. So guys، داكشي علاش انا قررت ندير سبونج بوب، حيت كنحماق على سبونج بوب. قبل ما نبداو، ما تنساوش like، share، subscribe، like، share، subscribe و commentaire. كتبوا في اي حاجه، كتبوا في سبونج بوب، كتبوا في كنبغيك لبنى حيت انا كنبغيكم، زعما ما كيهمش. So جبت ال flan باش ناكلو هنا، واخا ما بقاش شوية هو من هادشي، ولكن ماشي مشكل. بغيت غير نفهم واحد الحاجة في هذا العالم، الناس اللي كيتسحروا بال flan ديال ال fraise، راه ما يمكنش. راه ال flan ديال ال fraise احسن flan في الحياه، الكراميل افضل واحد في العالم، ومن بعد الشوكولات صافي. ما تقولش لي la vanille، la banane، ال fraise المركز الاخير. اش بال flan هادشي؟ ما عرفت. المهم يلاه نبداو. So guys، هذا راه كرسي اصلا، هذا كرسي كان عامر بالحوايج وزيد الحوايج حطيتهم فوق الناموسيه، واحد الروينه هنايا، ونحط دوك جوج مخدات. زعما راه ما عرفت علاش فضحت راسي، مع انني زعما درت هكاك زعما باش ما نتفضحش. غندير هاد النضاضر حيت ضرني الضو في عيني. هاد النضاضر اصلا مكرجين، الضبابه تمسحيهم بالجافيل كيبقى. هادو شريتهم من شي وقيله ولا من تيمو ولا، شوفوا ولاو عراض، مرة تحت البيرو، مرة تحت الناموسيه، ما فهمت. كي نشوفهم كنبغي نلبسو. اش كنت كنقول لبنى؟ ذكريني بالاسم ديالك لبنى، ياك؟ ذكريني شنو كنت كنقول. Guys، يلا نبداو. First غسلت الشيتات كاع اللي عندي زعما باش نبدا ندير ماكياج جديد، وباينه هاد النهار حيت هاد الصباغه صعيب تمشي. هي ماشي صعيب، هي راه خاصكم الماء، ولكن انا كنت درت ليها الماء وما بغاتش تقاد ليا وتعذبت عليها داك الفيديو. ها هي ال palette اللي غنسكرينيو الا بغيتو، هاد الماء مهرسه، ولكن المهم غندوزو داكشي ماشي مشكل. شوفوا، هذا هو اللون اللي تسالى ليا حيت كندير اللون الازرق، ومشى لي الاسود حيت كنقد به الحجبان البيض، وهذا ما عرفت فين مشاو. So عندي هنا اللون الاصفر باش غادي نديرو سبونج بوب. دابا انا راه الفكرة المهم هادشي نقطعوه في المونتاج وداكشي، واخا ما نقطعوش باش نحطو لكم. هنا عندنا بسيط، انا ما غنديرش بسيط طبعا حيت ما نقدرش لهاد العذاب. وهنا عندنا شمشون، اشنو سميت هذاك اللي نيفو طويل اللي هو اخطبوط؟ هو اخطبوط ازرق اللون. So guys، عندي هنا شيتات و غادي نبدا نصبغ في وجهي. الله يحفظ مع الله يستر. بسم الله الرحمن الرحيم، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم اني صمت عليك افطرت. شوفوا، انا غادي ندير بحال هادي، دابا غندير بحال هادي، غندير بحال هادي. عمرني في حياتي وانا كنتفرج سبونج بوب عمرني توقعت راسي غادي نصبغ على وجهي سبونج بوب. زعما ماشي اول مرة غنصبغ في وجهي، déjà صبغت في وجهي فاش كنت صغيرة. تلاو عليا، كنت كنصبغ فراشة، سبايدر مان، كلشي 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 صبغتو على وجهي، كلشي درتو في وجهي، الماسكات، كلشي، كنت تخربيق وجهي. بما انه باقي بخير حاليا فراه نحمد الله ونشكر صراحه. يلا نبداو. بغيت غير نعرف اش كنت كندير في هاد اللقطة، وقالت لك انا متغربه الاطوار. الله يا رب الله. عييت من دابا صراحه. عرفتي فاش كيفكرني؟ فاش كنحطكم هنا الفيديوهات ديال القدام. يلا نبداو، راه المدينة بشحال هادي صافي، ويلي عصبني راسي. نختار الشيته المناسبة. ما نختارش هادي، تعذبني شويه، غادي نختار هادي. هي شوية هكا راسها مرفوع، بحال ماشي مرفوع. المهم so. خاصكم قبل ما تندمجوا هادشي. دابا كديروا الماء، فهمتوا؟ باش الله الله هادشي يصدق ليا. دابا درت ليها الماء وبلاصه ما يلصق ليا هادشي تغسلت الشيتا. المهم بحال هكا جيت بحال، المهم خاص شي واحد يتنمر على راسو باش ما يكبرش الصدمات ويبكي في الليل. سيلفي مع سبونج بوب اللي غادي نولي بحال واحد جوج ديال الثواني. نسيت واحد الحاجه، نسيت واحد الحاجه. علاش انا ديما عندي في لبنى x 4؟ Oh my God، لبنى x 4. لا، علاش عندي ديما في القناة ديالي، باش ندير معكم eye contact، علاش ديما عندي في القناه؟ المهم جبت واحد الحاجة اللي انا كنت كنحماق عليها فاش كنت صغيره، وفاش كانوا كيشروها ليا كنت كنرد اللون ديالها خضر اسود، اللون عجينه la pâte à modeler. هيا فين الواجهة ديالها؟ ما عندهاش واجهه مسكينه. كانت عندها وجهها في واحد البلاستيك واخيلا. المهم ما عرفتش، شريتها باش ندير بها، اش غندير بها؟ غندير بها النيف ديال سبونج بوب، غندير بها النيف ديال سبونج بوب. ريحتها دايرة بحال الخميره ديال، علاش كندير عليكم زعما عجينه العجينه. ما غنحتاجش هذه كاملة طبعا لان هذه كثيرة. الله، ندير ليها بحال هكا. ناري هادشي غيطيح. الله باردة. كاع الناس اللي كيبغيوني كندير لكم هذا القلب، كنهديه لكم وحبي. صافي صافي ما نضحكش في هادشي، خاصني نبدا. المهم غير نخشي هادشي هنايا ونزيدو عليها. بسم الله الرحمن الرحيم، الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ما حطيت على وجهي دابا انا هاد العذاب النفسي، البشرة ديالي كطلب الشرع. غادي نحط هادي قدامي باش نقل منها. صافي هادشي بدا كيشد شوية. ما بيكش نقول لكم هذا زعما باش نلصق لكم كيخصكم شنو ديروا؟ ديروا الماء. كنحمد الله انا دغيا تبغ ليا وجهي صراحة. بديت كنعيا وبدا كيتندم معايا الحال كالعادة. هادشي انا هاد الاحساس صافي ولفتو، ما بقاش كتجيني شي حاجة غريبة. اخر موشي مشاو فيها موشي. كاين بحال شي ماسك ديال الكركم. ما حسيتش كاع بالشغف انني ندير هاد سبونج بوب. خاصني شوية ديال l'ambiance. يلاه 3 2 1. انا سبونج بوب. سمعوا السكات، كلشي ناعس. انا وجنون، انا وجنون. هادشي راه غير داكشي اللي كنصور لكم، اما داكشي كندير بوحدي خليه على الله. هادي ديال ال concealer، هادي ديال ال concealer هي باش غادي ندير تحت عيني وفوق عيني. خلي حجبان كحلين. افتح لون من بعد البيض وغادي ندير هكا الحجباني. جيت حالتي ويامي، ولكن شوفوا راه الواحد ضروري يجرب شي حوايج هبيله، فهمتوا؟ راه كاع الناس عندهم واحد الشخصية مرحة في الداخل ديالهم. تقولوش ليا لا داكشي انا ما كندخلش ليا الراس. ما عرفتش واش كنتعاطى شي باش نوصل لهاد المرحلة. شفت داكشي واعر، نديرو ال concealer فاتح شوية. So guys، بما ان سبونج بوب فيها شي تقيبات حيت هو اسفنجه، غادي ندير واحد الدوائر كحل، ماشي كحلين، خضرين، زعما راه سبونجه معفنه. تالا ديال الخضر اي كخفاف، شتو. زيد من داكشي الرفيع. حبيت. دخلت عاوتاني شفت سبونج بوب ويبان ليا داير عنده الحنيكات. لا، انا عندي حنيكات بحال ديال سبونج. Oh my God، من هنا غادي هاد الخط حتى لهنا. مزيان مزيان، وحق الله الا مزيان. ما توقعش بحال هكا خرج. المهم غادي نحاول ندمجو شوية هادشي. واخيرا guys، غنستعمل دابا هادي باش نقد بها نيفي، من بعد نقد شي تعديلات و yes، شوف هكا، وغادي دوروها مزيان، غنحطها في الفران على درجه 45 وتاكلوها. فاش كنت في la petite ولا moyenne ودوك la grande، كان كيجلس حدايا واحد الولد كياكل العجينة وكياكل حتى الخنونه بقى. جيت بحال الساحرة الشريره. ناري هاد الليل كي داير حالتو. نعطيك بني في التفق اللي جيت بحال داك الاخطبوط الاخر. والله الا جيت بحالو، ها حيت هو عنده نيفو داير بحال هكا. هو دابا كي غادي ندير دابا انا نلبس هاد الشي في نيفي؟ face profile داكشي طبيعي زعما. الصراحة انا ما كنديرش عملية تجميل، انا ما كنديرش عملية تجميل. هذا هو الشكل النهائي. غادي نمشي نطيب البريوات حيت البرجر ما بقاش كيصدق لينا انا وسبونج بوب راجلي الخاتم، ماشي مشكل. So ما بقاش كيصدق لينا البرجر، ما بقاش طاح لينا صراحه. والمهم البنات كيقولوا درت عملية تجميل النيف باش نولي نشبه راجلي، حيت الحب اعمى وهذا الشيء اللي طرا ليا وبصح تخربق ليا شويه، ولكن oh my God الادلة. هذا الشكل النهائي. So guys، الى عجبكم like، share، subscribe، حيت كنتعذب وانا تخنقت. يلا سيروا الله يعاونكم. كيف كيقول. So guys، عجبني بزاف هذا ال look، عجبني الشعر، نقولوا جا معايا، جا معايا، حبيته. So هادشي اللي كاين.